السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معايا. اليوم ان شاء الله غادي نحضر واحد العصير ديال القرعة الخضراء، هي هذه هاد الصغيره. هنا درت فيه ربعه د القراعي الصغار، درتهم في الماء حتى لصقتهم غير 10 دقائق. وغادي نحتاجو ليه العسل، اوراق النعناع، اوراق ديال الخص، القشور ديال الحامضه، 2 معالق ديال الكاوكاو، ومكعبات ديال la glace، واحد الحليب، وجوج الياغوطات. بسم الله على بركة الله. غادي نحتاج واحد الكاس، غادي ندير فيه هاد القرعه. هاد القرعة لصقتها، كنحسبوا ليه 10 دقائق، ربع ساعه، صافي. ما كنخليهاش طيب بزاف، كنخليوها هكا. بسم الله. وكنديروا الماء باش لصقتها، كنستعملهم. بسم الله. غادي نضيف ليه هاد الاوراق ديال النعناع. بسم الله. غادي نضيف ليه هاد الاوراق ديال الخص، البعض اوراق غسلتهم ودرت ليهم واحد المعلقة صغيرة ديال الخل وخليتهم واحد شوية وشليتهم حتى تغسلوا، غادي نستعملهم ان شاء الله. هذه كنحتاجو ليها غير القشرة ديال الحامض الخضراء، ديك البيضة ما كنحكوهاش باش ما تعطيناش المرور في العصير. والقرعه الصغيرة هي هذه، ديك الصغيرة الخضراء. وغادي نضيف ليه هذا الكاوكاو، حمرته شوية وطحنته، 2 معالق الصغار، جوج دانونات. انا درت البنان، احسن يكون ديال ال pistache، جوج ديال ال pistache. انا ما توفر عندي دابا، استعملت هذا. غادي، بسم الله، غادي نحتاج واحد المعلقة ديال العسل. معلقه، 2 معالق ديال العسل. وهاد المكعبات ديال la glace اللي ما دار العسل نديرو 2 معالق. انا دابا درت العسل، ما غاديش نضيف السكر. اللي ما دار العسل يدير 2 معالق ديال السكر، على حسب السكر، على حسب الذوق. وغادي نضيف هذا الحليب. بسم الله. وغادي نطحن كلشي ان شاء الله. بسم الله على بركة الله. بعد ما طحنت العصير، غادي نحتاجو واحد القرعة ولا شي كاس، غنديروه هنايا ان شاء الله. راه كيجي زوين وكيشربوه لا كبير لا صغير. بهاد المكونات اللي ضيفنا ليه ما كتحسوش العصير ديال القرعه. بسم الله. ها هو راه كيجي لذيذ. الوليدات اللي ما كيشربوش العصير كيشربوا بهذه الطريقه. ونديرو في هاد القرعة ان شاء الله. وكنقدموا بهذه الطريقه، وكنتمنى ينال اعجابكم.